ها الخبز الشباتي حضر. شوفوا بربي، شوف شوف الخبزة هاك، شوف الخبز هنقصها قدامكم. Voilà voilà، ها خفيف وهشوش، recette ناجحة، جربوها. عجينة تاع الشاباتي 300 غرام سميد ارطب، 300 غرام فرينة، مغرفة صغيرة خميرة متاع قاطو، ومغرفة ملح، 5 مغارف زيت، مستحسن يكون زيت زيتونة. بالنسبة للخميرة كنوريكم الخميرة شو كيفاش تفاعلت. حطيت معاها مغرفة سكر وكاس حليب. نخلطو. من بعد عندي هذه المصل نتاع الجبن الطبيعي اللي بارتاجيته معاكم، الجبن المنزلي اللي عملته، هذا اللي نحيته منه الجبن هذايا نعجن بيه، يخلي العجينة تجي هشوشه وخفيفة. ونزيدو مغرفه صغيرة خل، راهو الخل يخلي زاد البات تجي هشوشه على الاخر. راهو هاك العجينة بعد ما تعجن خلوها ترتاح ساعة. هكا خبزة الشاباتي، شو كيفاش تنفخت. لهنا نخلي التصويرة تتكلم وحدها. شو الخبز كيفاش نفخ، شو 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 خبز الشاباتي ساهل، وصفة بنينة، ما لقيتش حتى وصف، ما شاء الله. شو الخبز؟ الخبز الشاباتي حضر. شوفوا بربي، شوف شوف الخبزة هاك، شوف الخبز هنقصها قدامكم. Voilà voilà، ها خفيف وهشوش، recette ناجحة، جربوها. هاكا الساندويتشات حاضرة، عملت معاهم شوية فريت، زيتون، variant. هاكا ال paquet اللي فيه الخبزات ما شاء الله. شوف الساندويتش بربي، ها هاكا مشخشخ، حطيت فيه اومليت، جبن، طن، هريسه. هاك ما شاء الله ما شاء الله، الخبز خفيف خفيف خفيف، ما نحكي لكمش. جربوها ال recette.